ال rattrapage كلمة كتخلع الطلبه، ولكن انا كتبان لي فرصة ذهبية ما كيزقلهاش الطالب الذكي. قريتي semestre على قدو، بدروسو، بامتحاناتو، فياق بكري، سير وجي، هادشي كامل ضربتي عليه تماره، ولكن جات واحد الظروف اللي ما خلاتكش تفاليدي من ال normal. ممكن يكون الامتحان كان صعيب، ممكن انت تكون ما كنتيش في نهارك، تقد تكون مازال ما ولفتيش ال système الجامعه. هادشي كامل ما كيهمش وما كيهبطش la valeur ديال l'étudiant ابدا. انا حاسبك، حاسب كاع داكشي اللي كيدوزو منو les étudiants، هضره الوالدين، هضره الناس، الفشل والعجز اللي صعيب تغلب عليهم. هادشي كامل فاهم. مازال عندك فرصه، مازال تقدر تريكوبيري كلشي وتنجح حتى نتايا، ولكن الا درتي ال courage ودخلتي الفكرة لراسك ان حتى حاجة ما صعيبة عليك. كيساينك امتحان ادخل ليه بكل ثقة في النفس وتقاتل معاه بكاع الطرق باش تغلبو وتغلب كاع الطاقة السلبيه. دير واحد l'effort دابا، راجع اهم الحوايج اللي غيعاونوك باش تجيب نقطة مزيانه، وثيق بيا ان ربي كيشوف اي مجهود درتيه وعمروش غيضيع شي واحد دار السبب. دير النيه، توكل على الله.